عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير واحوالكم طيبه يا رب. كيف ما كتشوفوا معايا اليوم جيتكم فيديو جديد بوصفه جديده بهاد لاكلاص اللي كيجي رائع، كيجي بنين بنين احسن من اللي كناخدو على برا. كيجي كريمي وبنين، وانا متاكده ان شاء الله نهار تجربوه راه غادي ينال الاعجاب ديالكم. علاش لا ما نحضروش في المنزل ديالنا لوليداتنا ولينا حنا كذلك. كيف ما كتعرفوا الحال سخن والنفس كتبغي شي حاجه اللي مبرده. خليكم معايا من اول الفيديو حتى الاخر ديال الفيديو. من طبيعه الحال الا بغيتوا تعرفوا الطريقه ديال التحضير ونمشيو ندوزو نبداو على بركه الله. غادي نحتاجو في هاد لاكلاص 3 ديال العلب ديال الكريمه السائله او لا كريم فريش، ما يعادل 600 مليلتر. انا كنستعمل هاد الكريمه هذه فيتالا، صراحه زوينه كتجي بنينه وما مقهماش. وبالنسبه للقياس راه غادي ديروا الكميه اللي تبغيو، ممكن ديروا كميه اكثر او اقل، كيبقى على حسب افراد العائله. غادي نحتاج هنايا عندي سكر ناعم او سكر كلاصي، غنحتاج فيه غير واحد المعلقه هكا كبيره. عندي هنايا الحليب المركز المحلى، كذلك عندي قطع ديال الشكلاط، وعندي معلقه كبيره ديال الشكلاط غبره، وكذلك معلقه كبيره ديال الكاكاو. وبالنسبه للفريز هنا عندي واحد الكميه اللي خديتها درتها في المجمد حتى تجمد ليا الفريز. من بعد عاد فاش طحنتو ضروري تجمدوه عاد طحنوه. وغادي نحتاج مذاق ديال الفريز، هذا كيبقى اختياري باش ديروه او لا. واخر حاجه للتزيين هنايا عندي حبيبات ديال الشكلاط اللي كيكونوا هكا في الالوان. وندوزو للطريقه ديال التحضير. عندي هنايا في اناء، اول حاجه اللي نقول لكم بالنسبه للكريمه ضروري تكونوا حاطينها في المجمد او في الثلاجه. المهم تكون بارده مزيان مزيان مزيان. هنا كيف ما كتشوفوا معايا انا راه حطيتها في المجمد حتى لدرجه كونت لي واحد شويه ديال الثلج. كيف ما كتشوفوا معايا كنحاول هكا نضربها باش يهبط. الا بغيتو الكريمه تطلع لكم يعني تجيكم مزيانه، ولا بد ان الكريمه ديالكم تكون بارده مزيان. يعني الا درتوها سخونه راه ما غاديش تعطيكم واحد الكميه اللي كثيره. وعندي هنايا كيف شفتوا معايا خديت معلقه فقط كبيره ممسوحه ديال السكر الناعم اللي نغربلوه ضروري حيت كيكونوا فيه هوايه دوك الحبيبات. صافي وغادي نطلع الكريمه. وبالنسبه للكريمه ما قلت لكمش في الاول بانها راه طبيعيه يعني ما فيهاش السكر. داكشي علاش درت ديك المعلقه ديال السكر الناعم. الا كانت عندكم الكريمه حلوه غتكتفيو غير بالحليب المركز المحلى. وكذلك الا ما عندكمش الطراب الكهربائي راه يمكن لكم تخدموا غير بالطراب اليدوي. غير الاناء ديروه في المجمد هو والطراب اليدوي حتى يبردوا عاد تخدموا بهم. بعد ما طلعت الكريمه غير شويه ماشي بزاف، زدت هاد العلبه ديال الحليب المركز المحلى. فيمكن لكم ديروا غير النص ديالها، انا كنفضل انني نديرها كامله باش كيجيني الكلاص ديالي معلق وكيجي كريمي. وغادي نطلع الكريمه بالطراب. وبالنسبه للكريمه ديال لاكلاص راه حنا ما كنطلعوهاش مزيان. خاص القوام ديالها يكون هكا كيجي كريمي، ماشي فحال الكريمه اللي كنقادو بها لي غاطو. بالنسبه للكريمه ديال لاكلاص كيف ما قلت لكم ضروري تبقى كريميه باش تحصلوا على كلاص اللي كيكون كريمي وكيكون معلق، ما كيكونش فيه نهائيا الثلج. الا طلعتوا الكريمه بزاف حتى شدت راسها كونوا اكيدين ملي غادي تحطوا الكلاص في المجمد راه غادي يكون لكم الثلج. المهم تخليوها على هذا القوام كيف ما كتشوفوا معايا في الفيديو. هنايا خديت هذه الكريمه ديالي قسمتها على جوج. انا فضلت انني نكه هذا الكلاص ديالي بجوج ديال النكهات، فيبقى لكم نتوما الاختيار. ممكن ديروا اكثر يعني تقسموها على شحال من مره او تخليوها غير على نكهه واحده. انا فضلت انني ندير هاد الكلاص على جوج ديال النكهات. هنايا درت معلقه صغيره ديال مذاق ديال الفريز. كيف قلت لكم هذا كيبقى اختياري، يعني ماشي بالضروره انكم ديروا، غير هو كيزيد مذاق اكثر كيجي بنين وكيعطينا اللون. وكيف شفتوا معايا ضفت ديك الكميه ديال الفريز اللي قلت لكم جمدتها وطحنتها. وغادي نخلط هاد الكريمه مزيان حتى تنسجم ليا ويعطيني لون واحد. وكيف ما شفتوا في الاول لو بغيتي تجيكم الكريمه على شكل رخاميه يعني يجيكم هكا فيها البياض والغوص كيف ما شفتوا معايا في الاول، ما تخلطوش مزيان. انا فضلت انني هكا يعني نخلطها حتى يجيني لون واحد. وبالنسبه للكريمه الثانيه غادي نضيف ليها هذه الكميه
ديال الكاكاو وديال الشكلاط غبره، وكذلك القطع ديال الشكلاط. بالنسبه للشكلاط اللي قطعته طريفات كيبقى اختياري، بغيتو ديروه او لا. انا فضلت نديروه باش منين نكونوا كناكلوا لاكلاص كنلقاو فيه دوك الطريفات ديال الشكلاط، يعني كتكون واحد القرمشه ديال الطريفات ديال الشكلاط كيجي زوين. المهم هو راه كيبقى اختياري، ويمكن لكم تضيفوا اي حاجه بغيتوها. في حاله الا بغيتو ما ديروش هاد الطريفه ديال الشكلاط يمكن لكم ديروا علبه ديال دانيت حتى هو كيجي رائع. وبالنسبه لا باش تجيكم القرمشه راه غادي ديروا داكشي اللي تبغيو نتوما واللي كتفضلوا. انا كيف شفتوا معايا الكريمه ديالي عقادت ليا، ماشي بحال الكريمه ديال اللي درت فيها الفريز. كيف ما كنعرفوا ملي كنديروا الكاكاو هو راه كيعقد الحاجه، وانما راه الكلاص جا ماشي نقول لكم رائع، اكثر من رائع، جا زوين وجا كريمي بزاف. صافي هنايا انا خديت هاد العلبه، جوج ديال العلب من طبيعه الحال، حيت كيف شفتوا معايا انا فضلت كل كلاص نديرو في علبه بوحديتو. ويمكن لكم انكم ديروه غير في علبه واحده اللي كتكون كبيره الا بغيتو، يعني ما تكثروش عليكم كثره العلب في المجمد. انا فضلت هكا، وانتم راه كيبقى لكم من طبيعه الحال الاختيار. بالنسبه لا بغيتو ديروه في علبه واحده كبيره كديروا كل نصف في جهه صافي. وكيف شفتوا معايا هنايا غادي نحط هاد الكريمه كامله في البواطه، وغنحاول هكا نوزعها مزيان باش يجيني السطح ديال الكريمه مقاد، باش منين نبغي نجبد لاكلاص كيجينا مقاد. كنتمنى الشرح ديالي يكون يعني مفهوم، وكذلك الفيديو يكون مشروح. بالنسبه لي انا هنا راه غير تقطع لي التصوير، انا كان كيحسب لي راني كنصور وجالسه خدامه كنقاد. مع الاسف فاش جيت ندير المونتاج لقيت مشى ليا هذا النص الاخير. صافي هنايا في الاخير زينته هنايا البواطه من الفوق بقطع ديال الشكلاط وصوص الشكلاط، وكذلك الفريز حتى هو نفس الشيء كيف ما شفتوا معايا في الصوره. انا حطيت لكم غير الصوره هنا قبل ما ندخلوا المجمد، من بعد حطيته في المجمد انا خليته ليله كامله حتى الغد ليه عاد قدمته. راه يمكن لكم في نفس النهار غير تخليوه 6 ديال الساعات حتى ل 7. انا من بعد ما دازت 24 ساعه كيف ما كتشوفوا معايا جبدته من المجمد، كيكون جامد شاد راسو مزيان. انايا اختاريت هاد الكويسات هادو فاش غنقدم لاكلاص. وانتم راه كيبقى لكم الاختيار على حسب الرغبه وعلى حسب المتوفر وعلى حسب الذوق ديالكم، كل واحد كيفاش كيبغي يقدم لاكلاص ديالو. هنا خديت هاد المعلقه الخاصه بلاكلاص، فهي ماشي ضروريه يعني عندكم او ما عندكمش تقدروا تستعملوا المغرف يعني ديال الخشب اللي كنشربوا به الحريره، فراه كيعطينا نفس هاد المعلقه هادي، يعني كيجيونا هاد الكويرات. اولا تستعملوا غير المعلقه يعني العاديه، يعني ماشي ضروريه، تقدروا تخدموا يعني باي حاجه عندكم. صافي هنايا من بعد ما حطيته في هاد الكويسات زدت ليه صوص الشكلاط من الفوق وزينته بهاد حبيبات الشكلاط كيف ما كتشوفوا معايا. تزيين كيف كنقول لكم دائما في جميع فيديوهاتي كيبقى اختياري وعلى حسب الرغبه ديالكم. وهنا غادي نحط حتى الكلاص ديال الفريز بنفس العمليه كيف شفتوا معايا. كيف قلت لكم راه هاد المعلقه راه ماشي ضروريه، راه تقدروا تخدموا باي حاجه متواجده عندكم. الاهم هو الكلاص كيجي بنين وما تقنعوش منه مبرد. وهنايا غادي نزيد هاد الفريز مع نقص منه واحد الكميه داك اللي طحنت. صافي غنزيدو هكا شويه من الفوق، وإلا عندكم صوص ديال الفريز راه يمكن لكم ديروها. واخر شيء زدت هاد العقيق هذا الرقيق، وكاين هاد الغليظ. المهم غير بالنسبه للتزيين حتى العين حتى هي راه كتاكل. كيكون هذا هو الشكل النهائي ديالو. صراحه راه كيجي رائع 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 بزاف، ان شاء الله تجربوه. انا متاكده غادي ينال الاعجاب ديالكم وغتحماقوا عليه، وكذلك وليداتكم غادي يحماقوا عليه. صراحه كيجي احسن من ديال برا، بنين بزاف. واخا نبقى نشكر فيه حتى نعيا، خاصكم تجربوه باش تعرفوني علاش كنهضر. كيجي كريمي ما كيجيش نهائيا فيه الثلج، يعني كيجي كريمي وكيجي معلك. كيجي زوين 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 بزاف. كنتمنى الفيديو ديال اليوم يكون نال الاعجاب ديالكم، والى عجبكم الفيديو ديال اليوم كنتمنى تخليو ليا جيم وتخليو ليا التعاليق الزوينه ديالكم وتبارطاجيو علاش لا الفيديو مع الاهل والاحباب والاصدقاء باش تعم الفائده اكثر. كنكونوا هنا وصلنا للنهايه ديال الفيديو. ما بقى لي غير نقول لكم الى وصفه اخرى ان شاء الله. خليتكم على خير، مع السلامه.